عمرك دخلت أوضة وحسيت إنك قلقان؟ مش عشان فيها حد، بس عشان حسيت فيها إحساس غريب. النهاردة مع بعض هنتكلم على العنصر صاحب أقوى شخصية في الديكور. أهم حاجة في الديكور دايما هي الإضاءة، العنصر اللي بيطغى على كل العناصر التانية. ممكن في مسلسل أو في فيلم تحس إنك قلقان على البطل، أو تحس في أوله إن البطل شخصية طيبة وتتعلق بيها وتحبها من قبل حتى ما يبدأ يتكلم. وممكن العكس، تحس إنك خايف منه أو قلقان أو حاسس إنك متوتر. والأصيع لما المخرج يلعب معاك لعبة البلوت تويست ويبدأ لك إنه يحسسك إن الشخصية دي طيبة في الأول ويقلبها لك في الآخر. كل ده إحنا بنقدر نعمله خلال المشهد وخلال الشوت. تعالوا بقى مع بعض نفصص الموضوع ده ونقول أمثلة عشان تفهموا أنا قصدي إيه بالظبط. لما بتدخل عند طنط نادية أو أي طنط من الطنطات اللي أنت بتروح لهم، أغلب الوقت بتلاقي عندها نجفة كبيرة أو مروحة سقف، والسقف ارتفاعه مش كبير، والنجفة فيها اللي هي موضوع 27 لمبة ونور من كتره تحس انك اتعميت او قاعد مش مرتاح. وحجمها بالنسبه للمكان بتحس ان هي لو وقعت على حد هتموته، زي اللي حصل في مسلسل بالطو، المروحه اللي وقعت على الدكتور دي. الحاجات دي مزعجه جدا للعين، عشان كده لما بتيجي تدخل اي مكان الاضاءه اللي فيه لو متوزعه كويس انت بتحس انك مرتاح. لو دخلت اوضه معيشه ولقيت الاضاءه اللي فيها عباره عن لمبه اللي هي ال 120 سم الفلوروسنت دي، بتحس كانك دخلت مكتب ضرايب مش اوضه معيشه. او لو انت قاعد في اوضه نوم فيها كشاف في نص السقف كده ومن غير اي مصدر اضاءه تاني، بتحس ان انت قاعد في قاعه افراح فاضيه، هو مصدر اضاءه وحيد وانت قاعد. كل الحاجات دي بتاثر على النفسيه، ومن هنا بنعرف سحر الاضاءه، ودي اهم حاجه احنا هنتكلم عليها النهارده. الاضاءه مش مجرد حاجه اتعملت عشان نشوف بيها وخلاص، الاضاءه دي ركن مهم جدا. لازم نفهم ازاي نوزعها، ولازم نفهم ازاي نستخدمها عشان كل شعاع ضوء يقدر يحكي حكايته. لو تفتكر معايا فيلم اسف على الازعاج، المخرج في مشهد البلكونه مع احمد حلمي كان جايب النور على نص وشه بس، نص وشه كان منور، النص التاني كان عليه ظل. النقطة دي اتعملت عشان تبين لك ان البطل نفسه اصلا مش عارف هو فين. ورجعوا استخدموها تاني في لام شمسية، في الوقت بتاع الكام حلقة اللي كان فيهم انت مش عارف وسام هو شخص كويس وهي كانت ظلماه ولا هو فعلا عمل الحاجة دي. دايما المخرج كان بيلعب معانا على وش محمد شاهين بالإضاءة، شوية ينور لك وشه، شوية يجيب لك وشه من الظل. حتى لما كان بيدخله المشاهد كان بيدخله من مكان كله ضلمة عشان يحسسك بحالة التوتر والشخصية دي داخله. فيلم الفيل الأزرق، اللون الأزرق ده ما كانش جاي كده صدفة، ولا هم سموها كده عشان يبقى اسم جذاب. هم اختاروا لون بارد عشان تحس بالجو العام بتاع الشبح والأحلام والحالة اللي انت هتدخل فيها. بس في نفس الوقت لو ركزنا في تراب الماس، كان دايما بيختار إضاءة خافتة ودايما بيركز على الظلال عشان دايما يحسسك بحالة التوتر اللي البطل بتاعنا كان موجود فيها. ولو شفت شير جاكسون كان أغلب الفيلم إضاءته حمراء وفيها انعكاسات على حتى على نقط المية في المشاهد اللي كان فيها شتاء، عشان يحسسك بشوية الحرارة والحنين اللي عند البطل للماضي بتاعه، وإنه متوتر مش عارف يكمل على الحالة اللي هو فيها ولا يرجع لحالته القديمة. جرب تشوف نفس الأوضة بكذا إضاءة، مرة بإضاءة بيضة واضحة، ومرة بإضاءة ورم، ومرة على ضوء الشموع. كل مرة فيهم هتحس فيها بإحساس مختلف. الأول لازم تبقى فاهم إن الإضاءة ولونها بيتحدد من درجة حرارة شعاع الضوء. ضوء الورم اللي بيتعمل بيه الشغل المودرن كله هو اسمه ورم عشان درجة حرارة اللون بتاعته منخفضة شوية عن اللون الأبيض وعن التلجي اللي هو مش دايما بنستخدمه كتير في الوقت ده لأنه مش متوفر، ودرجات الكهرباء بتاعته كمان مش موجودة بشكل كويس. في النقطة دي بالذات هتحس فيها باختلاف كبير، وهتحسسك في المشاهد اللي انت بتتفرج عليها من النقلة اللي دايما بتتعمل اللي بتغير المود بتاع المشاهدة. حتى لو انت بتتفرج على نفس الحاجة بس مودك هيتغير. المود اللي انت ممكن تحس فيه بالانبساط والانكشاح وانت بتتفرج مثلا على ابو العروسة، او الخوف والرعب وانت بتتفرج على ما وراء الطبيعة. وتعالى بقى اقول لك اسوأ اخطاء تعملها وانت بتعمل الاضاءة بتاعتك. الحاجات دي لو انت عملتها وانت بتوزع اضاءة بيتك، صدقني هتقعد حياتك كلها مش مرتاح فيه. اول نقطة ودي من اهم النقط اللي دايما بنركز عليها، ارتفاع السقف وعنصر الاضاءة اللي هننور بيه المكان. ما ينفعش يبقى ارتفاع السقف عندك اقل من 3 متر وتروح تعمل نجفة كلاسيك حجمها كبير في نص المكان. اولا لان اضاءتها هتكون مزعجة جدا ليك او لاي حد بيستخدم المكان.
ثانيا لو انت طويل شويه زي حالاتي كده، طول ما انت ماشي هتمشي تخبط فيها. تاني نقطه، ودي نقطه مهمه جدا، السبوتات وتوزيع السبوتات. لازم دايما تركز ان السبوت ما يكونش ضارب اضاءته في عين اللي قاعد على الكنبه او على الكرسي، لانها مزعجه ومشتته الى اقصى درجه. وتالت نقطه دي بقى اللي محدش هيقولها لك، درجات ومستويات الاضاءه دايما لازم تركز انها تكون متنوعه. بمعنى ان ما تكونش اضاءة المكان كله اضاءة بيضة تحس ان انت فيها في مستشفى، وفي نفس الوقت ما تروحش مثلا مكان زي المطبخ تعمل فيه اضاءة صفرة باهتة تخليك تتعامل مع الكوسة على انها خيار. مش هتشوف الالوان ومش هتعرف انت بتتعامل مع ايه بالظبط. النقط دي مهمة جدا وانت بتوزع الاضاءة بتاعتك، وهي سر المكان اللي انت بتدخله. المكان لو متنور كويس هتحس انه مكان مفرح ومبهج. المكان اللي مش متنور حلو هتدخل تحس فيه بالكآبة. أضعف الإيمان هتحس إن المكان مش نظيف، هتحس إنه مطرب، هتحس إن المكان مطفي، حتى لو المكان جديد ومعمول فيه ديكورات على أعلى مستوى. أول ما تدخل أي أوضة في أي مكان وقبل ما تدوس على زرار النور، اسأل نفسك سؤال مهم: أنت عاوز تحس بإيه أو داخل تعمل إيه في المكان ده؟ مستويات الإضاءة حاجة مهمة جدا. لو انت داخل أوضة تذاكر لازم يبقى عندك إضاءة قوية ومتسلطة بشكل ما يرميش ظل على الكتب وعلى الجهاز أو المكان اللي انت هتقعد تذاكر فيه عشان تعرف تشوف الكتابة والكلمات. لو انت داخل عايز تاخد مود رايق وهادي، محتاج إضاءة تبقى هادية، محتاج إضاءة ما تكونش مباشرة عشان ما تتعبكش عشان عينك ما تزغللش حتى على الأقل. مستويات الإضاءة بتتقسم لكذا حاجة. أول حاجة الإضاءة العامة. الإضاءة العامة دي اللي هي ممكن تكون نجفة أو ممكن تكون كشاف أو سبوت لايت كبير جاي في نص المكان. تاني نوع من أنواع الإضاءة هي الإضاءة الغير مباشرة، اللي هو حاليا بيبقى بيت نور أو سبوت جاي كده متوجه على اتجاه عكس اتجاه القعاد بتاعك، إضاءة خفيفة كده ما تكونش مباشرة للعين. تالت حاجة الإضاءة الديكورية. الإضاءة الديكورية دي اللي هي عبارة عن الأبليك اللي متعلق على الحيطة أو الأباجورة اللي بتبقى جنبك أو الليد او الليد بروفايل او شويه الحاجات الجديده اللي ظاهره دلوقتي. واخيرا الاضاءه اللي لازم دايما تبقى موجوده في كل مكان. الاضاءه ما تكونش كلها ابيض وما تكونش كلها اصفر، لازم ننوع. ولازم لما نختار لون النور اللي هينزل على الحيطه نبقى عارفين درجه لون الحيطه اللي احنا عايزين نوصل لها. اغلب الناس دايما بيقعوا في الحته دي، ان هم بيروحوا يختاروا لون لكنبة أو لون لأنتريه أو لون لكراسي السفرة في إضاءة غير الإضاءة اللي هما هيحطوها عندهم في البيت، وبيتفاجئوا بالمشكلة دي أول ما بيفرش. بعد ما بيشتري القطعة بتاعته ويطلع يفرشها ينور المكان بيلاقي النور اختلف. طب ده ليه؟ ده عشان هو في المعرض بيبقى فاتح لك عشان يوريك الشغل بتاعه يبقى شكله حلو. دايما بتلاقي قوة الإضاءة عندهم جبارة مش طبيعية، كشافات وسبوتات وإنارة من كل حتة عشان يبين لك إن الحاجة بتاعته دي حلوة وبتبرق في النور. لما بتروح عندك والإضاءة عندك مش قوية أو مش متوزعة بشكل كويس، يا إما بتلاقي اللون اختلف، يا إما بتحس إن الحاجة شكلها مش زي ما أنت اشتريتها وبتفقد زهوتها وبتفقد جمالها. فلازم وأنت بتشتري الحاجة بتاعتك تبقى عارف الإضاءة والشكل اللي أنت هتستخدمه عندك هيكون عامل ازاي. دايما لازم تركز مثلا في مكان زي الصالون او في الانتريه تعمل اضاءة بيضة خفيفة مع شوية اضاءات ديكورية ورم شكلها لذيذ. في المطبخ سبوت كبير في المطبخ اضاءة بيضة عشان تبقى شايف كل حاجة، ولو حبيت تدلع الدنيا شوية ممكن تعمل شوية ليد او حاجات ورم ديكورية بس ما تستخدمهاش استخدام اساسي في المطبخ. اوضه النوم الاضاءة العادية الهادية، وجنب السرير اباجورتين كده خفاف هيخلوا الدنيا زي الفل. لو مثلا السفرة طبعا ما ينفعش تتعمل من غير نجفة أو مصدر إضاءة قوي جدا فوقيها عشان يبرز جمالها وعشان يخلي شكلها حلو وفي نفس الوقت عشان تشوف كل حاجة تحتيه. الإضاءة مش بس وسيلة، الإضاءة دي حاجة مهمة جدا بتعبر عنك وعن المكان اللي انت قاعد فيه. عشان كده المرة الجاية وانت بتختار كشاف أو نجفة لازم تشوف هي بتنور بس ولا بتحكي معاك قصة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب، واستنانا في الفيديوهات الجاية عشان لسه عندنا كتير.